شامي بونجور، نهاركم زين ان شاء الله راكم لاباس واش راهم الاحوال. دونك اليوم حبيت نتكلم على ان بوين ايبر امبورطون بلا ما نطول عليكم بزاف. حبيت نتكلم على الملح، حبيت نتكلم على الصوديوم، وحبيت نتكلم على كلوريد صوديوم، وحبيت نتكلم على لا كونسوماسيون تاع الملح، وحبيت نتكلم على خطا يعني في توجور في الفيديو هذا اللي نديرهم بارابور رمضان لا سونسيبيليزاسيون. تكلم ديجا على السكر، دوكا حبيت نتكلم على الملح. دونك الملح يعني تقدروا تحقروا الملح وتقدروا تحقروا لي زيفي تاع الملح، باسكو الملح في بالكم باللي ما يسمنش، ولا الملح يعني ما يديرلكمش مشاكل، مي الملح يديرلكم مشاكل كبيره في الجسم ديالكم. حنبداو بالامور يعني بطريقه سهله ونافونسيو. كاين 5 نقاط اللي كتبتهم وجدتهم باش نتكلم عليهم. دونك الحاجه الاولى اللي حبيت نتكلم عليها، كاين ان ليفر حبيت نمد ان كونساي الناس اللي حبت يعني تقرا شويه لا نوتريسيون تتعلم امور. كاين ان ليفر كي ايبر امبورطون، هاوليك دونك كومبل. Voilà, donc Dr Campbell, donc il a fait des études par rapport à l'alimentation et le lien entre les alimentations et la mauvaise alimentation et la bonne alimentation, un lien entre l'alimentation et les maladies chroniques. Donc c'est un livre يعني يتباع له، تقدروا تشريوه من اوكسيجين، اوكي، وتقدروا تلقاوه يعني في الجزائر هنايا ما تلقاوهش. بون جو سي با اسكو لي ليبريري تلقاوه عندهم. كاينه جو كخوا تاع تيير موند تاع الجي سونتر عندها، جو كخوا ما على باليش انا جابوه لي من ليترونجي. سينو في ليترونجي ماشي غالي بزاف، يدير 9 اورو، اوكي 9 اورو. دونك فوالا، دونك هاوليك لونكيت كومبل راح يساعدكم بزاف، كتاب شباب بزاف، اي راح تقراو هاد لونكيت اللي دارها دكتور كومبل بارابور لاليمونطاسيون اي لي مالادي كرونيك. دونك هذا هو سؤال النصيحه تاع اليوم. الحاجه الاولى. حاجه واحده اخرى ميزامي، حبيت نتكلم على لو سيل، دونك لو صوديوم. دونك لازم نديروا لا ديفيرونس اونتر الحاجه الاولى، لازم تفهموها، لازم نديروا لا ديفيرونس اونتر صوديوم اي كلورور دو صوديوم. كلورور دو صوديوم سي لو سيل دو تابل، اوكي، هو الملح المائده ولا الملح الابيض اللي نشريوه تو لي جور، ولا اللي يستعملوه في لاليمونطاسيون ولا في الطياب ولا في الماكله ولا اوكي. اي دونك دوكو هنايا دونك هذاك لو كلورور دو صوديوم. مي حنا كونت اون بارل على لو سيل اللي الجسم ديالنا يستعملو، اون بارل على يعني الصوديوم. كاين حاجه جد مهمه، كي تاخذوا ان برودوي ولا تشريو ان برودوي يعني من المارشي ولا تشرو ان برودوي، حبيتو تقراو ليتيكات ديالو، حبيتو تشوفوا لا كومبوزيسيون تاع الملح ديالو. كي تقدروا دو طون زون طون ما يديروش لا كونتيتي تاع الكلورير دو صوديوم، يديروا لا كونتيتي تاع الصوديوم. يكتبوا زعما صوديوم 2 غرام 2 غرام دو صوديوم. نتوما هذيك لا كونتيتي باش تلقاو الكميه تاع الكلوريد دو صوديوم لازم تضربوها في 4، اوكي، في 4 باش تخرج لكم لا كونتيتي دو صوديوم. كي تضربوها في 4 تعرفوا اسكو راكم تكونسوميو بزاف الملح في لا جورني ولا لا. باش تكونوا على بالكم باللي منظمه الصحه العالميه البريكونيز 5 غرام دو سيل بار جور، اوكي، 5 غرامات تاع ملح بار جور pour une personne adulte. اوكي، حنا اليوم نشوفوا الناس يكونسوميو حتى 15 16 18 غرام، دونك يكوادريبليو لا كونتيتي. وهاد كونطون كوادريب لا كونتيتي هادوما راح يصراو يتازموا الامور بلا ما تحس لهم. سو بور سا الناس اليوم بزاف ولات يعني تمرض، تموت بعيد شرب قلبها، ولا تطلع لها لا طونسيون، ويصراو لها يعني دي زانسيدون كبار. كاين بزاف يعني في لو سيرفو ديالهم يطردقوا لهم العروق اي تو سا. دوك نتكلموا على الارم هذا، يقول لك الموفي سون اي تو سا، طردق له عرق ولا قلبه اي تو سا، اوكي. دونك il faut faire attention par rapport à ça. Donc قلنا l'organisation mondiale de la santé تقول بلي il faut pas qu'on dépasse 5 grammes par jour. donc imaginez vous تاع لو سيل، imaginez vous نتوما ان اليمون اللي مكتوب فيه صوديوم برك، مكتوب فيه يعني 0,5 غرام 0,5 اوكي تاع صوديوم، ضربوها في 4 دونك فيه 2. اون باغيت تاع الخبز فيها 1 حتى ل 2,5 1,25 حتى ل 2 غرام تاع الملح. دونك دوكو تاخذوا اون باغيت دو بان ديجا راكم تلحقوا لا موتي تاع لو بوزوان ديالكم جورناليي. حاجه جد مهمه، اوكي، حاجه جد مهمه. لو سيل الجسم ديالنا يسحقوا. علاش يسحقوا؟ باسكو il permet dans l'absolu، دونك على المطلق واش يدير لنا الملح يكيليبري لنا يعني الضغط الدموي، دونك يكيليبر لا طونسيون ارتيريال تاعنا. الحاجه الاولى ويخلي الخليه تقول بمختلف التفاعلات بطريقه جيده. دونك لي زيشونج انتر
انترا انترسيلولير يصراو بطريقه جيده. باسكو علاش في الجسم ديالنا لو صوديوم عندنا دي غراديون دو كونسونطراسيون، يعني عندنا فروقات تاع تدريجات ولا تاع التركيز اللي لازم تكون يعني نريسبكتيوها داخل الخليه وداخل خارج الخليه. اوكي، الصوديوم داخل الخليه وخارج الخليه. لو كان ما يكونش هذا الفرق وما يكونش هذا الغراديون، ما كاينش لي زيشونج، ما يكونوش مختلف التبادلات عبر الغشاء تاع الخليه لو كان ما ديرش لي زيشونج، ما تديش وتجيب ما برودوي ما يدخل برودوي ما يخرج، كيما كومسي الحدود ديالنا. لو كان اليوم نغلقوا الحدود وما نابورتيو والو وما نكسبورتيو والو ما عندناش، ما نقدروش نعيشوا بلا هذه. دونك دوكو ميم الخليه عندها مختلف التفاعلات مع الوسط الداخل الخليه وخارج الخليه، ولا الوسط راهي تعوم فيه. اوكي، سورتو في الدم تو سا. دونك دوكو هنا كاين اون كونسونطراسيون تاع الصوديوم اللي تخلي تاع الصوديوم، جو دي بيان الصوديوم اللي تخلي هاد مختلف التفاعلات ومختلف الامور تمشي بطريقه جيده. باسكو هذه عندها علاقه بهذه الصوديوم مع الكلور مع هذاك مع البوتاسيوم، يدخل البوتاسيوم الصوديوم في لا كونتراكسيون مسكولير. هاد الامور كاع يخليو الخليه تفاعل بطريقه جيده. دونك لو كان هذا التدريج وهذا التركيز سو غراديون ما يكونش يعني مليح على حساب ما لا فيزيولوجي تاعنا تسحقوا، اوكي، هنا يصرى خلل على مستوى الخليه، لي زيشونج تبادلات على مستوى الخليه ما يكونوش بطريقه جيده. هذا سي ان بوين كي ايبر امبورطون. حاجه واحده اخرى، الملح هو اللي يكيليب لنا الضغط الدموي، وهنا مشكل كبير. لو كان الكميه تاع الملح على مستوى الدم، اوكي، في المنهج داخل الخليه على مستوى الدم تكون الكميه تاع الملح كبيره، الجسم ديالك واش راح يدير عن طريق يعني الكليتين لي غان، كاسكيل فون فير، ils vont diminuer l'élimination تاع الماء، راح ينقصوا عمليه طرح الماء عن طريق البول. اوكي، اي دونك دوكو انت راح تو فا retenir دو لو، راح تخبي الماء. علاش راح تخبي الماء؟ باش تنقص بالتركيز تاع الملح على مستوى الدم. اوكي، دونك راح تنقص التركيز على مستوى الدم. ودونك هذا التركيز هذا يعني على مستوى الدم كي يزيد، دونك تزيد له الماء باش يعني كيما نقولوا له تحلوا دير له تحليل. دونك كي تنقص لا كونسونطراسيون هذه، لكن الاوعيه الدمويه لي فيسو ديالنا راح يتعمروا. دونك كاينه هما عندهم دي باغوا، دونك عندهم دي باغوا يعني عنده جدران. هاد لي باغوا كي تزيد له كميه من الماء كبيره راح تولي كاينه اون، اوكي، راح تكون راح تولي عندنا يعني اون بريسيون. اوكي، عندنا اون بريسيون، يولي عندنا ضغط على مستوى الاوعيه الدمويه، وهذا الضغط راح يولد لك يعني تطلع لك لا طونسيون ارتيريال ولا الضغط الدموي يطلع لك. وهنا راح يصير لك مشكل، هنا مشكل كبير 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 للناس بزاف تحقروا، حتى يقول لك بلي صرات لي ايموغاجي ولا طرطق لي عرق في راسي ولا صرا لي مشكل ولا قلبي يحبس ولا بعيد الشر قلبه يحبس سي تو سا. دونك يقدر يكون عندنا انسيدون كاردياك ولا سيريبرال. كاردياك باسكو لو كور القلب ديالنا هو عباره عن عضله يتقلص ويتمدد بطريقه دائمه لا اراديه، يتقلص يتمدد. لو كان انت تاخذ يعني كميه تاع الملح كبيره، هذا حيأثر على تقلص وتمدد لعضلات القلب اللي تقدر يصير لها مشاكل بعيد الشر، يعني اللي قلبك يعني ما باليش انا يقدر يحبس يغلاو يصيروا مشاكل. دونك الفو فار اتونسيون بارابور ا سا بارابور لكميه الملح اللي تكونسوميوها بار جور. ومازال امور جد مهمه دوك نتكلم فيها. هذه حاجه الاولى. الحاجه الثانيه اوكي، الحاجه الثانيه يقدر يكون عندك انسيدون سيريبرال، يقدر يعني تعطيك لك عرق في راسك بعيد الشر ويصراو لك دي كومبليكاسيون. وعلاش؟ باسكو اسمعوا لو سيستيم سيتادير الشبكه والتفرعات لي غاميفيكاسيون على مستوى لو سيرفو ديالنا، يعني العقل المخ ديالنا كاين دي غاميفيكاسيون يعني ما تقدروش تيماجينيهم الودغ ميكروسكوبي، ستادير لي فين الاوعيه يروحوا بارتو وين كاين الخلايا. ولو كانت كونسوميو كميه تاع الملح زايده، ولا الناس اللي عندهم ليبرتونسيون ارتيريال اللي عندهم الضغط الدموي، تقدروا تبروفوكيو سيت بريسيون على يعني على الجدران تاع الاوعيه الدمويه. وهذا الضغط راح يخلي هذوك العروق يقدر يطرطق لك، وبعيد الشر عليك تقدر لك ايموغاجي، يقدر تموت يعني بطريقه عاليه. فو فاغ اتونسيون سيل فو بلي بارابور ا سا، تقدر تتوفى ولا بعيد الشر عليك يقدر يصير لك ان بروبليم، ولا تقدر تضربك افي سي ولا مشاكل كبار. اوكي، دونك الفو فاغ اتونسيون. واليوم تعرفوا بلي الناس يعني
اول يعني شيء اللي يقتل في العالم هو لي مالادي كارديوفاسكولير سيريبرال. واحد طرطق له عرق في راسه، واحد قلبه حبس، واحد دار AVC، واحد هكا. دونك s'il vous plaît il faut faire attention par rapport à ça. OK, il faut faire attention par rapport à ça. donc la surconsommation تاع الملح راح دير لك تعقيدات كبيره. دوكا كاين امر جد مهم، قلنا الملح لازم ناخذوه بطريقه عقلانيه باسكو الجسم ديالنا يسحقوا باش يكيليبري بين يعني يكيليبري لا تونسيون ارتيريال ديالنا، باسكو ما نقدروش ما ناخذوش الملح كاعيتك ونقولوا باللي نقولوا باللي لا تونسيون ديال باسكو لا تونسيون لو كان ما تكونش عندك يعني ما يكون عندك ضغط دموي معدل بطريقه جيده، جريان الدم ما راحش يكون بطريقه جيده. دونك لازم جريان الدم يكون عنده يعني كيما نقولوا حنا لا تونسيون اونتر لا بوتيت الكبيره. دونك عندنا سيستوليك دياستوليك، حنا نقولوا صغيره والكبيره سي اونتر 8 et 12. اوكي صغيره زعما 8 11 12 اليز 7. دونك سا ديبون لا موين تاع لا طونسيون تاعنا. ما تنساوش حاجه جد مهمه جد مهمه. شتو الملح تاع الطاوله اللي نتوما نستعملوه ولا لو سيل الابيض، الملح الابيض اللي نستعملوه في لا سيزونمون هذاك il représente با بلوس دو 20% من الملح المتخبي في الاكل اللي ناكلوه كل يوم. دونك دوكو كاين ناس بزاف اللي تقول باللي انايا ناكل اون دومي سال ولا سون سال، في بالها بلي ماهيش تاكل الملح، ما هي تاكل الملح المخزن كي ريبريزونت حتى 80% من الاستهلاك اليومي تاعنا تاع الملح. دونك ما تحقروش الكميه تاع الملح. دونك انا تكلمت على الكلوريد الصوديوم، قلت لكم اول شيء il faut faire attention كي تشرو برودوي اندستريال ولا برودوي من المارشي وتقراو ليتيكات ديالو تلقاو مكتوب فيه صوديوم بهاد لا كونسونطراسيون. لا الوغ لا كونسوماسيون تاعنا il faut pas qu'elle dépasse 5 grammes par jour. لو كان انتم تحبوا تقولوا شحال راح نكونسومي الملح، سورتو الناس اللي عندهم امراض الضغط الدموي تقول لك لازم نقرا لومبالاج اسكو فيه الملح ولا ما الملح. تقدر في لومبالاج ما تلقاش كلوريد دو صوديوم، ما تلقاهاش مكتوبه كلوريد دو صوديوم، تقدر تلقاها مكتوبه صوديوم. لكن لقيتها صوديوم اضرب هذاك لو شيفر العدد هذاك ضربوا في 4 باش تعرف شحال لا كونتيتي تاع لو سيل اللي راهي موجوده في هذاك البرودوي هذاك المنتوج ديالك. اوكي دونك il faut faire attention par rapport à ça. هما il mentionne le sodium mais le chlorure du sodium c'est x4. Ok, et donc du coup il faut faire attention. La consommation par jour, il faut pas qu'elle dépasse 5 grammes par jour. Et ما تنساوش باللي 80% اوكي 80% من الكميه تاع الملح اللي تكونسوميوه هي موجوده يعني مخزنه ومخبيه في لاليمونطاسيون اللي ناكلوها. ميم كاين دي ليغوم فيهم لو سيل. Par rapport à ça, c'est un point qui est hyper important. Et donc, يقدر الملح كيما يعدل لك لا طونسيون ديالك. دونك كيما الملح يسقم لك لي زيشونج انتر يعني مومبرانير وبين الخليه لو ميليو انترا سيلولار اكسترا سيلولار اللي يقدر يدير لك مشاكل على مستوى القلب وعلى مستوى العقل المخ. اوكي اي سور لو بلون سيريبرال، ويقدروا يصير لك مشاكل وتعقيدات كبيره. نكمل بوان كي ايبر امبورطون اليوم في رمضان، وقلنا ننصحوا الناس على بارابور لاليمونطاسيون. اليوم لاليمونطاسيون ديالنا الي ايبر سالي ايبر سكري، ناكلوا بزاف السكر وناكلوا بزاف الملح لو كان تاكل اليوم كميه تاع الملح زايده الجسم ديالك لي غان ديالك راح يستوبيو ليليميناسيون تاع الماء، والماء راح يتخزن على مستوى الاوعيه وراح دير ان ريتونسيون دو. سيت ريتونسيون دو الجسم ديالك هو رد فعل يعني جيد ليك. باسكو علاش ديرها؟ باسكو عندك كميه من الملح زائده باش ينقص هذا التركيز باش ما يصراولكش مشاكل. مي تقدر تطلع لك لا طونسيون كنت تكون عندك مشكل تاع الضغط الدموي. لكن هنا لو بوا ديالك راح يزيد وانت راح تقول باللي اوكي تقولي باللي ولا تقول باللي انا طلعت درت ريجيم وطلعت ولقيت روحي ما شينش. من انت راك داير ان ريتونسيون دو باسكو تو كونسوم اون كونتيتي دو سيل كبيره بزاف. وتقدر تقول انا جو مونج اون دومي سيل مي بوسيبل لي زاليمون اللي كليتهم نتايا ils sont salés. لي زاليمون وين كاين les aliments qui sont salés. ok donc يعني الملح متخبي il est caché et donc du coup le fait qu'il est caché راه متخبي انت تكونسومي في كونتيتي كبيره تاع الملح وانت ما على بالكش ماكش واعي. اوكي donc il faut faire attention par rapport à ça. et donc هنا قلنا باللي c'est un point qui est hyper méga important. la quantité تاع الملح il faut pas faire attention sinon راح تزيد في لو بوا وتقول تقول لي اوبس كوتش سي كول دونك انا كي طلعت فوق الميزان ما زدتش شحمه زدت ماء.
وي مي ما تنساش باللي الماء هذاك هو نفس الكميه لو بورسونتاج ادريك، هو يعني هذا لو بورسونتاج اللي انت وزنت روحك به كي وزنت نهار لو بروميي جور، سيتادير لو بورسونتاج ادريك ولا كميه السوائل الموجوده على مستوى الجسم ديالك راك حسبتها في لو بوا ديالك. دونك دوكو راك تحسب كيف سي اون اليمونطاسيون اي سي اون كونتيتي اللي انت لازم تبقى يعني تحافظ عليها ولازم تعطي لها اون امبورطونس. اوكي دونك il faut pas يعني négliger ce point là. يلا mes amis, donc je vous ai partagé الملح والاخطار ديالو، يعني الاخطار ديالو والمشاكل ديالو. ما تنساوش باللي ناكد على نقطه جد مهمه، الملح اللي نستيليزيوه حنايا في لاسيزونمون il représente même pas 20% من كميه الملح اللي ناكلوها tous les jours pratiquement, c'est négligeable. Même si on mange demi-sel ou la même ما نحطوش الملح، مي الكميه تاع الملح اللي ناكلوهم يعني رانا ناكلو كميه كبيره، وهذه الكميه تاثر على لو بوا ديالك، تاثر على القلب ديالك، وتقدر دير لك مشكل يعني ويكونوا عندك دي انسيدون دوردر كاردياك اي سيريبرال. il faut faire attention mes amis. يلا دونك فوالا سي ان بارطاج. نعاود نكمل برك، قلت لكم الناس اللي حبت تقرا شويه لا نوتريسيون، كاين بزاف على شاك فوا تقولوا لي واش تقرا واش الكتابات تو سا. كاين لونكيت كومبل هذه، سي ان ليفر تري انتريسون. اوكي il est très intéressant et donc تلقاوه يدير 9 اورو. هنايا في الجزائر قلت لكم واقيلا تلقاوه في لا ليبريري ولا البيبليوتيك تاع تيير موند، جاي في الجي سونتر كيما ليميل الامير عبد القادر و فوالا. في ليترونجي كاين تلقاوه اوكسيجين تقدروا تشريوه يدير 9 اورو. دونك يا اون انكيت دارها دكتور كومبل entre l'alimentation, la mauvaise alimentation, la bonne alimentation et les maladies chroniques. يلا ادعوا لنا، ادعوا المرحومه ان شاء الله، نهاركم زين ان شاء الله، ولا ما تلاقيناش من العشيه، صحه فطوركم، سلام.